السلام عليكم ورحمة الله. غادي نحكي لكم واحد الحكاية يا وليداتي. قالك اسيدي هذا واحد السيد عنده امه وما بغاتهاش المراة، قالت له اما امك اما انا، يا ودينا على الشيطان. قالت له قلت لك كلمة وحده، انا امك ما عندي ما ندير بها، ما عندهاش فين تنعس، وانا خصني داك البيت فين تتنعس فيه امك نصاوبو لولادي يبقاو ينعسوا فيه، ومضيقه بيا دابا شوف كي دير لها. ايوا جا مسكين عيط لمو، قال لها امي، قالت له نعم، قال غادي نخرجك امي تسالي شوية. قالت له واخا وليدي يعطيك الرضا. ايوا خرجها دار بها شي دويرات، مشى حتى حدا واحد مول الاقامة، داك السيد مسكين تيبيع الاقامة. قال له الله يعطيك الستر، هاد الوالدة خليها حداك حتى نجي. قال له واخا، وداها بعيدة باش ما يعرفوا حد. ايوا قياله مسكينه تما لاصقه حدا داك مول الاقامة. جا الليل، ايوا الشريفة دابا ولدك ما جاش. قالت له ولدي شي حاجة طرات له، يكذب عليك الكذاب اللي يقول لك ولدي خليني راه شي حاجة طرات له. قال له دابا غادي تمشي تباتي معايا حتى الصباح يكون خير، نعاود تاني نجيبك ونعاود نجلس بك هنايا كما ولدك يجي. قالت له جزاك الله خيرا. ايوا داها مسكين للدار. داك الراجل عنده غير مطلق واحد تينعس فيه هو ولا المراة. قال لها ايوا يا المراة هاد الضيف الله اللي جبت، هذيك المراة مسكينه راه ولدها ما عرفاش وقع له، وها شنو ها شنو. قالت له حنا نباتو في الارض ونعسو السيدة في ديك المطالق. نعساتها في ديك المطالق، فرشات لها وغطات لها وعشاوها وقالت لها مرحبا بضيف الله. ايوا مسكينه ما نعسات ما شافتو، بيت ميمتي طرالي لولدي، ميمتي ولدي طرالو، ميمتي ولدي دازت فيه شي طوموبيل ضربو شي كاميو طرالو. تطلع النهار ناضت مسكينه توضات وصلات وفطرات، وقال لها راجلي ويلاه يا لمي ما عاوتاني نحطك حدايا حتى يجي ولدك. ايوا داها مسكين تاني قيل تما، دا غديوتو معاه وقيل تا جا الليل، ما كاين لا ولدها وهي قياله، ولدي جرالو ولدي طرالو ولدي فعل لي عمر ولدي ما ينساني. جا الليل قال لها والمي ماش نقول لك ولدك شي حاجة انا ما عرفت دابا فين نقلب عليه ولا فين نمشي له ولا فين. قالت له واش انا نعاود نديك تباتي معايا. عاوتاني جابها معاه مسكين، نعسو في الارض ونعسوها في ديك المطالق، عشاوها ونعسوها. عاوتاني طلع النهار، توضات وصلات وفطرات، وقال لها دوزا لمي ما عاود، دا غديوتو معاه. قيل تاني في داك الزنقة فين خلاه، فين خلا المراة، فين خلا المراة وجلس تما تيبيع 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 حتى العشية. لا حس الراجل لا اثارو. المهم تيطرى لي لولدي جرى لي لولدي جرى لي لولدي. قال لها وياش جابها نعسو في الارض وخلاو لها المنطلق نعسات فيه مده 10 ايام، ما كاين لا ولد ولا حس ولا حتى شي. قال له المهم كيفاش دابا ما عمرك سمعتي ولدك تيتخاصم مع المراة؟ قالت له وليدي تا يتخاصم، شحال من مرة تندير راسي ما سمعتش باش ما ندير له المشاكل، وتتقول له ما عندي ما ندير بامك، وتيقول لها فين غادي نديها، تتقول له سير ديها لدار العزازه سير ديها، تيقول لها ميمتي ما يمكنليش انا نمشي ويضحكوا عليا في دار العزازه ونقول لهم حتى خليو لي امي هنا. قال لها واش نقول لك الميمه انا ولدك. قال المراة واش تيش غادي ديري هاد الفليسات جامعين ما نعرف مساكن واش 10,000 ولا 5,000 ولا العلم لله، غادي نمشي نشري شي مطيلق ونعسو عليه. ايوا قال لها الميمه، قالت له نعم. قال لها واليوم ما نخرجش، راني ما غادي نبيع هاد النهار لا اقامه لا والو، انا غادي نخرج عندي شي شغل. قالت له سير وليدي الله يرضي عليك. دايز قال لك غادي يشري شي مطيلق، تيقلب هنا تيقلب هنا تيقلب هنا، لقى كلشي غالي، دوك الفلوس اللي دا ما جايبين له والو، وما خلى حتى ريال في الدار غير رحمه الله. هو دايز في شي حاساكم جباله، هو تيلقى مطلق. قال واش غادي ندير دابا؟ هاد المطلق نديه ونسوسو وندير له وجيه وظهير ونعسو عليه انا والمراة، وهذاك نخليوه للسيدة ضيف الله. هز داك المطيلق باقي صحيح وباقي نقيقي، ولكن غادي يعاود يدور به هو. جابو للدار. المراة القانعه حمد الله. هو دخل، هي قالت له تبارك الله شريتي هاد المطيلق؟ قال لا بنتي ما شريتوش، راه غير جابو الله، راني عييت ندور بدوك الفلوس وما جاب لي حتى حاجة، ما جابت لي، ودابا راني لقيتو هذا حاشاك في الزبالة. قلت له رماوه زويون، الحمد لله يا سيدي ربي، راه اللي غادي نسوسو ونصاوبو. ايوا قال لنا نعسو عليه هاد الليلة وربي يحن في الصباح. عطاوه بشي حاجة نعسات عليه هي وياه، والمراة عطاوها لحيفتهم. هما نعسو ما بغاش يديهم النعاس، داكشي مكردغ لهم في وسط ديك المطيليق. عياو ما يتقلبوا، عياو ما يتقلبوا. قالت له واش دابا الصباح ان شاء الله نسوسو ونقلبو ونشوف نحيدو له هاد الوسخ اللي فيه ونعاودو نقادوه. قال له ولا عليك. عاوتاني نوضو السيدة صلات الفجر، عطاوها لميها توضات صلات فطرات، عاوتاني داها قيلتي عين بيه والو. قال له دابا يا جا الميمه ما تعاوديش تخرجي كاع. حلات المرا داك المطلق بقات تتقلبو، ما تتلقى غير اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الفلسه اللي لقات فيه قلبات لقات الملايين، تبارك الله تبارك الله تبارك الله، شنو هاد الخير في سيدي ربي. حطات قالك ديك الملايين، جا الراجل لقاها عاودات داك المطلق وصاوباتو وداكشي. قالت له الراجل، قال لها نعم. قالت له شتي هاد الامانة اللي جبتي لنا هاد ضيف الله راه غنانا الله تبارك وتعالى. قال لها كيفاش؟ قالت له داكشي اللي كردغنا راه الملايين. ايوا دخل بقى تيحسب، لقى تبارك الله الخير والخمير. هو مسكين كاري غير بيت، ولا ما ياكلوا ولا ما يشربوا. وشوفي الميمه اللي حسن بها الله تبارك وتعالى عوض له الخير. ايوا ناض الصباح باش لديك المراة راسها، عطاها توضات صلات فطرات، مشات يقلب شرا دار وفرشها وتولها ودار لديك المراة بيتها، دار لها مريوها، دار لها حويجات، شراو لها الحويجات، عمروا لها حويجاتها وغناهم الله تبارك وتعالى من فضله. شرا المعينات وشرا داكشي اللي ما عمرهم حلموا به. قال لها واشتي حنا كرمنا هاد المراة واخا ما عندنا والو، ونعسناها فراشنا ونعسنا في الارض، وشوفي الله تبارك وتعالى عوض لي. قالت له الحمد لله. ايوا دوز شي ايامات ولا السيد لاباس عليه، بقى تيدوي في الزنقة، عاود مشى تيبيع الاقامة، بقى تيدوي مع شي راجل، قال له ودي واحد السيدة راه ولدها ها شنو ها شنو، حطها هنايا ومشى. قال له تنعرفو، راه مسكين هاد الايامات عاد مات، ضرباتو الطوموبيل هو ومرتو وماتو. كيفاش؟ قال له كيفاش؟ قال له راه كان غادي هو والمراة غادي يقطعوا الطريق، هو والمراة دازت فيهم شي حاجة وماتوا بجوج. ودابا قال له امو، قال له امو راه عندي، راني مضايفها وفرحان بيها، وهذيك هي امي، ومشدها للحج هو وياها والمراة. شوفوا الله تبارك وتعالى اللي دار الخير تيلقى الخير، واللي دار الشر تيعطيه الله تبارك وتعالى الشر. ما برش بميمته ورماها كما قالت له المراة، الله تبارك وتعالى رماه. البر بالوالدين ونتهلاو في الوالدين، راه ما كاينش بحالهم في الدنيا، ودعوتهم مقبولة عند الله. ايوا هادشي اللي نقول لكم، الله يعاونكم وتهلاو في والديكم، راه الدنيا فايته سعدات كفار الخير، واللي قدر يا وليداتي يدير الخير يديرو. ها هو ما كان عنده والو الله غناه على الخير اللي دار. قال لك ان اعلام الله في قلوبكم خير ناتكم خيرا. ايوا الله يعاونكم.